هادو الكراغيله اللي ما عندش دير امهم المعدن، اللي ما عندهمش الاصل. شوف كيفاش كيستقبلوا شوف كيفاش استقبلوا الفريق ديال الجيش الملكي المغربي في الجزائر ملي لعب مع القبائل. دابا اللي كيثير الانتباه هو واش المغاربة استقبلوكم هكا؟ واش شي واحد في ال terrain كان كيسبكم، كان كيدير هاد الفضيحة هادي اللي دايرين نتوما؟ هكا كتردوا البنادم الخير؟ ياك استقبلناكم باتاي والحلوات، خرقوها ولاد القحاب. ولكن اللي ما عندوش الاصل، اللي ما عندش دير مو علاش يحشم، راه هو هذا الجنس المخلط، الحيوانات المنوية المخلطه، بحال الساقطه من كل ساروت نقطه. فهمتي كيفاش؟ راه هما هادو، راه ما عندش دير مهم علاش يحشموا. فيما يخص داك القحاب الجزائري اللي كيدخلوا عندي وكيقولوا لي الصفحة ديالك، الحساب ديالك غنطيروه، من الله ينعل طبون امك وتقصر.